السلام عليكم، معكم أمل. كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم مملكة النساء مع أمل. فيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة عن قرص أو قراشل بطريقة ناجحة 100%، بالخصوص بالنسبة للبنات اللي ما كينجحش معهم القرص أو القراشل. فكنتمنى إن شاء الله أنكم تجربوا هذه الطريقة لأنها فعالة ومضمونة وكتعطينا نتيجة كيف ما كتشوفوا في الفيديو رائعة. كذلك غنستخدموا فيها العجينة السحرية اليابانية اللي كتعطينا واحد النتيجة مبهرة، وإن شاء الله ما غاديش تستغنوا عليها. نخليكم تتبعوا باقي التفاصيل، فرجة ممتعة. على بركة الله. نبداو أولا بالعجينة السحرية اليابانية. نحتاج نصف كوب من الماء العادي مع 3 ملاعق كبيرة من الدقيق جميع الاستعمالات، ومن ثم كنحركوا المكونات جيدا، كنخلطوا هذا الخليط جيدا حتى كنتخلصوا من هذوك الحبيبات اللي كيكونوا في الدقيق. ومن بعد هنا كيف ما غادي تشوفوا النار اللي هي هادئه كيف ما كتشوفوا، غادي نوضعوا الخليط ديالنا. وهنا كتشوفوا ما غاديش نتوقفوا على الخلط حتى كنحصلوا في النهايه على العجين على هذا الشكل. هذه هي العجينه اليابانيه اللي كتعطيكم نتيجه مبهره. كيف ما شفتوا خطواتها بسيطه جدا لكن كتعطي نتائج رائعه لكل معجنات. نوضعوها في إناء ونغطيها ونتركوها جانبا فقط الوقت اللي نصيبوا العجين. هنا في العجانة وسواء في أي إناء كنضيفوا كوب ونصف من الحليب. يستحسن أنه يكون الحليب دافئ، زائد ملعقة كبيرة من ماء الزهر. هنا عندي الكوب ونصف من الحليب مخلط مع ملعقة كبيرة من ماء الزهر، 3 ملاعق كبيرة من السكر، ملعقة كبيرة من خميرة الخبز. غادي نغطيو هذا الخليط فقط لمدة 5 دقائق حتى كتفاعل لنا الخميرة. بعد ذلك من بعد ما كتشوفوا هنا الخميرة طلقات وتفاعلات كنخلطوا نحركوا قليلا هذا الخليط. ومن بعد انا غنحتاجوا البيضه واحده، غنستعملوا البياض فقط، الصفار نحتفظ به للتزيين. غادي نستخدم بياض بيضه فقط. ثم نضيف 3 ملاعق كبيره من زيت المائده او الزيت العاديه، ملعقه كبيره من الخل، ومن ثم ملعقة صغيرة من الملح أو على حسب الذوق. كذلك غادي نستخدموا الزرارة اللي هي حبة الحلاوة مع النافع، ما يسمى باليانسون مع الحلوة. وبعد ذلك أضيف 3 أكواب من الدقيق. هنا 3 أكواب من الدقيق جميع الاستعمالات. أولا غادي نضيف 3 أكواب، غادي نخلي الخليط يعني كينسجم على هذا الشكل. اول ما كيتخلطوا كل العناصر غادي نضيف الكوب الرابع، يعني حنا كنحتاجوا في المجموع 4 اكواب بالضبط. هنا غنعطيتكم المقادير مضبوطه 100%. كيف ما كتشوفوا فغادي نضيف الكوب الرابع، ومن ثم اضيف العجينه السحريه مع الكوب الرابع من الدقيق على هذا الشكل. ومن بعد نرجعوا نخليو هذا العجين يدلك سواء في اليد أو في العجانة على حسب اختياركم. ثم أضيف ملعقة كبيرة من الزبدة كنضيفوها حتى كتخلط لنا العجين، حتى كنحصلوا على عجين. يعني من بعد كنضيفوا الملعقة الكبيرة من الزبدة وكنتسناو عليها حتى كتخلط العجين. هذا هو القوام ديالو، كيكون يلتصق في اليدين. ضروري تحصلوا على هذا القوام لنجاح القرص. فعجين القرص ضروري أنه كيكون لين ويلتصق في اليدين باش كيجي قطني وكيجي رطب بزاف. فهذه هي العجين ديالنا كيف ما كتشوفوا. كنوضعوها في اناء اللي مدهون بالقليل من الزيت، ومن بعد نغطيوها ونخليوها حتى كيتضاعف الحجم ديالها وتختمر على خاطرها. هنا من بعد ما تضاعف حجم العجين واختمرت كيف ما كتشوفوا، فهنا غادي ندهنوا اليد ديالنا بالقليل من الزيت للإشارة فأن هذا العجين يلتصق في اليدين. فضروري أنكم تستعنوا يا إما بالزيت أو بالدقيق لسهولة العمل، باش تسهلوا عليكم العمل وما تبقاش العجينة تلصق لكم في اليد ديالكم. فكنحاولوا نفرغوا الهواء اللي في العجين، وبعد ذلك نرش سطح العمل بالدقيق، ومن ثم كنوضعوا العجينة ديالنا فوق الدقيق. ضروري أنكم تستعنوا بالدقيق لأن العجين كيف ما شفتوا راه يلتصق في اليدين باش ما تعذبكمش في الخدمه. كيف ما كتشوفوا فكنحاولوا نجمعوا العجينه ونحاولوا نرجعوا نفرغوا منها الهواء على هذا الشكل. ومن بعد هنا غادي نحاول نشكل كره كبيره من العجين على هذا الشكل،
اول ما كنشكلوا كره من العجين فغادي نقسموها. بالنسبه للكريات قسموا على الطريقه اللي بغيتو. مثلا اذا حابين القرص يجي صغير فقسموا الكريات تكون صغيره. انا بغيتو يكون متوسط الحجم. هنايا غنبداو نشكلو، كناخدو كل قطعه وطبعا بالاستعانه بالدقيق. نحاولوا ما نكتروش الدقيق بزاف، غير شويه، وكنحاولوا نشكلوا كره على هذا الشكل ونوضعوها في صينيه الفرن اللي فرشت لها ورق الزبده. ونستمر بنفس الطريقه، كنرش القليل من الدقيق، ثم بعد ذلك نشكل كره من العجين على هذا الشكل. كيف ما كتشوفوا دائما كنستعنوا بالدقيق. بالنسبه للقيتو صعوبه في تشكيل العجين استعنوا بالدقيق فقط على هذه الطريقه. وكنشكلوا واحد الكره ونوضعوها في صينيه الفرن على هذا الشكل. ومن بعد ما كنساليو من تشكيل كل الكريات فكنبسطوهم قليلا بواسطه الاصابع على هذا الشكل. كيف ما شفتوا فهنا اختاريت ان يكون حجم القرص متوسط، يعني ما صغير ما كبير. كنقرصوهم على هذا الشكل، ومن بعد هنا غادي نغطيوهم ونخليوهم يختمروا. يعني هما ما كياخدوش لنا الوقت بزاف، يعني كيختمروا بسرعه بما اننا اضفنا لهم عناصر اللي كتخليهم يختمروا بسرعه. كذلك العجينه اليابانيه كتخمرهم بسرعه. هنا كيف ما كتشوفوا اول ما كيختمر القرص ديالنا على هذا الشكل الجميل فهنا غنستعنوا بصفار البيضه اللي احتفظنا به في الاول. هنا ضفت عليه القليل من الخل، ومن بعد كندهنوا به وجه القرص ديالنا على هذا الشكل. وفي هذا الاثناء فانا شغلت الفرن على درجه حراره 180 درجه. شغلت تحت فقط، يعني انه النار من تحت. كندخلوا القرص ديالنا الى الفرن، كنتسناو عليه حتى كيطيب من تحت وكينتفخ. من بعد كنطفيو عليه النار من تحت، ثم نشغل النار من فوق حتى كيتحمر وكنخرجوه. هنا بالنسبه للتزيين فكيبقى اختياري. هنا انا غادي نزين بالكاوكاو مهرمش او ما يسمى بالفول السوداني المكسر على هذا الشكل، وانتم طبعا على حسب اختياركم. فهنا غادي نزين بثلاث انواع، غنزين بالفول السوداني او الكاوكاو المهرمش. بعد ذلك غادي نزين بالكوكو او جوز الهند او النارجيل على حسب كل واحد شنو كيسمي على هذا الشكل. ومن بعد غادي نزين بالسمسم او الزنجلان على هذا الشكل. فكيجي الشكل ديالهم رائع جدا جدا. كذلك الا بغيتو تحشيو كل كره بالشوكولا فكيجيو اروع واحسن. وهادو هما الكريسات ديالنا من بعد ما خرجناهم من الفرن. كيف ما كتشوفوا كيجيو محمرين من فوق ومن تحت، كذلك كيجيو قطنيين هشين رطبين، صراحه ناجحين 100%. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوهم بهذه الطريقه بالعجينه السحريه اليابانيه اللي صراحه كتعطي واحد نتائج مبهره. للاشاره فانا هذا العجين يعني كنخدم به حتى الفطائر، كل انواع الفطائر، حتى في الخبز. يعني جربتها حتى في الخبز، الا بغيتو تجربوها في الخبز ديال الدار فكتعطيكم واحد النتيجه اللي هي زوينه. كيجي الخبز خفيف ورطب، وكيف ما شفتوا هنا النتيجه ديال القرص فكيجي خفيف ورطب وقطني. وطبعا مده الاحتفاظ ديالو فكيبقى خفيف يعني ما كيبسش ما كيقصحش، كيبقى تقريبا لمده 3 ايام وهو مزيان. يعني خارج الثلاجه، حتى لو توضعوه خارج الثلاجه ماشي مشكل. كنتمنى ان شاء الله انه هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. على امل اني القاكم على خير في الفيديو القادم بحول الله. شكرا لحسن تتبعكم وشكرا لاشتراككم في قناتكم مملكة النساء مع امل. القاكم في امان الله، مع السلامة.